عفو من حضرة يا عيد سبتمبر، لأن بعدك فعلنا ثورة أخرى. يا شهر سبتمبر احنا كلنا نفخر، لكنهم أحدثوا في ثورتك أمرا. أهدافك أضحت لديهم شيء لم يذكر، واحد تحقق وخمسة ما لها ذكرى. لا ارتاح شعبي ولا تقدم ولا تطور وازداد فيها المرض والجهل والفقرة، وحلم 26 منك اتبخر وحولوا بنتك البيضاء الى سمرة. لا ارتاح شعبي ولا تقدم ولا تطور وازداد فيها المرض والجهل والفقرة، وحلم 26 منك اتبخر وحولوا بنتك البيضاء الى سمرة. قلنا عسى سمرة الخدين تتغير مع مرور الزمن يا شعبنا صبرا، لكنها تغيرت من مدبر الى ادبر، من بنت سمرة وذي الحين صابحت حمرة حمرة. لكنها تغيرت من مدبر الى ادبر، من بنت سمرة وذي الحين اصبحت حمرة حمرة. واعطت لهذا الشعب كرت احمر، وعاملتنا بالاستبداد والقسرة، وصار طفاح متسلط على شوتر يكذب على دنبقه كي لا تقوم عبرة. قالوا حمراء واعطت لهذا الشعب كرت احمر، وعاملتنا بالاستبداد والقسرة، وصار طفاح متسلط على شوتر يكذب على زندقة ولادكم عفرة. هذا هو اللي جرى يا شهر سبتمبر، فلتلتمس لليمن في ثورته عذرا. لا ليت وان الزبيري بيننا يظهر، ما ندري الا وهو يطلع من القبرة. لنا بعينه يشوف الزبيري مع الصبر وسط زبيري وكل تنفعها النثرة. لكي يشوف الزبيري مع علي صبر وسط زبيري وتلك الفعلها النثرة. اظن لو يقوم ويشوف كم دمر، لا يشتعل قلب ابو الاحرار بالجمرة، او يرتفع فيه ضغط الدم والسكر، او يرجع القبر حتى مرة اخرى. لكن قريبا باذن الله نتحرر، ويزف شعب اليمن للعالم البشرى. بان هي الظلم مهما التضحية تكبر، قلوا العفاش لا ما قدره، يدرى لا عاد يستعرض القوة ولا يغتر. لن ينفع القتل والتهديد والإغراء، وليعتبر من معمر ذي قد تبختر. وظن أنه سيأخذ شعبهم أسرى، وهدد الأرض ما تحرق وتتفجر، والحرب تشعل من الصحراء إلى الصحراء. ولا در الله وجيش الشعب قد سيطر على بيوته وشلت ساحة الخضرة. ولا در الله وجيش الشعب قد سيطر على بيوته وشلت ساحة الخضراء. وهكذا الظلم مهما طالب يخسر، وينتكس والهزايم تتبعه تترى. من طلعت من جعل له يا علي مكسر، من طلعت من جعل له يا علي مكسر. انسان طنبول لا تكتب ولا تقرا، لا كنت كسرى وظنيت الولد قيصر. فالشعب ما خاف من قيصر ولا تزرع إرادة الشعب. لا كنت تزرع وظنيت الولد قيصر، فالشعب ما خاف من قيصر ولا تزرع إرادة الشعب. بإذن الله لن تقهر، يجعل الله له من عسره يسرى. والختم صليت ما مزل السحاب امطر على نبي الهدى ذي جاء بالبشرى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا جزيلا للشاعر الرائع.